زولته له من راسو. ها هو ها هو ها هو ها هو. وولد جمال داك البوقه هو اللي مشعل هاد الفتنة كاملة، كيقول لهم غوتو غوتو جايبين عين البراش، البراش راك شتي فين ما كانت واخا تكون الشطيح تيتبعوه، تيقول لهم غوتو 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 وتيغوتو. اجا نجي نهضر كيقول له غوتو غوتو. وواحد الحاجة اجي هذا ماشي اجي اجي اجي، ها الحجرة البنات، ها هي دخلت لبيت النعاس، ها هي ضربت خالتي الوجه، ضربت اختي لهنا، نفخت ليها كاع من هاد البلاصة هادي، راه مشات دارت شهادة طبية. ها هو جبد لي باهم، جبد لي باهم، ها شوفوا خالتي، ها هو وجهها، شوفوا شفتوا وجهها، جبد لي باهم، الفيلميه، جبد لي باهم، جبد لي باهم، جبد لي باهم. كنترعد ليلى، كنترعد. الحقره، الظلم ظلمات يوم القيامة، الظلم ظلمات يوم القيامة، الظلم ظلمات يوم القيامة. وانا ارملة وعندي اليتامى. وعاد اجي نقول لك واحد الكلمة، الرسول عليه الصلاة والسلام الكافي اليتيم واللي مقابله اليتيم الارملة هي كتدخل لولاد الجنة، هي اللي كتدخل الجنة. وهادو حقروني. ونزيدكم البنات واحد الحاجة، حق هاد كتاب الله، عرفتي في العيد، في العيد انا والخروف حتى 4 العشية العصر ما كاينش اللي ذبح لينا، باقي ادم ما دار لا فيديو ما كاين والو، الراجل عاد مات وانا لابسه الابيض، حق هاد كتاب الله حتى واحد ما ذبح لينا حتى 4 العشية، كلهم ذبحوا وانا بوحدي، حيت ما معاياش الراجل انا بوحدي، كلي كنترعد. وعلاش دابا علاش ما تجمعوش وقالوا لك واش نذبحوا لك ولا انا الاولى يصرخوا ويذبحوا ليا ويعاونوني؟ ما عقل عليا حتى واحد. ودابا داروا فيها رجاله، نهار قلت على رجلي وشديت حق راجلي كناكل به، ودرت الدار مصدر الرزق ديالي واحد المدخول ديالي، دابا تا الدار هادي حرموا عليا، شكون غيكري من عندي وانا شهروا بيا؟ الاخر باه، لا باه بعدا باه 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 نقولوا باش يقولوا لي وباهم حق هاد كتاب الله، حق هاد كتاب الله خرج ليا في الصحة ديالي من الصباح ما صبحش لولادي. باه باه ملي كيقول لهم ولادو غوتو غوتو وريني باهم قلب عليه، با داك البوقه تيقول انا شفتو كبا من الشيب كان صحاب لي معقول، كيقول له طيح طيح دير راسك ضرباتك. وصلنا حتى لهادشي، وصلنا الخوف د الله ما بقاش، وصلنا راجل كبير كي بغيتي ولادو يكونوا اكبر ولاد الحرام على وجه البسيطة، هما هاد ولاد الجمال هادو. ها هو خوه الاخر، عيبيناتهم اللي باينين في الكاميرا، عيبيناتهم الاب ديالو، ها خوهم ها خوهم ثلاثة بيهم عيط الخوت عند صحابهم. وكيقول لك الحومه، اش من حومه، اش من حومه، اقسم بالله هاد كتاب الله. عرفتي شحال واحد، عرفتي شحال واحد داخل عليا من عندهم الزلاله والتحرش وما ديتهاش فيهم، ما كاينش شي كنقطعو كيجيبوا ما ديتهاش فيهم حتى صحابهم، ما بقيتش كنقدر حتى نخرج، يبقاو دايرين فيها. واش غادي نقول لك اخالتي، وحاولي شوية على جيرانك هما يحاولوا عليك شوية والامور تمشي ان شاء الله بسلام. احترمي الجوره وما يحترموك، ونبينا عليه الصلاة والسلام.